لقاء العرض الأول لفنون المسرح في الدورة 11 شفنا مسرحية ميتامورفوز، وهي مسرحية فكرة وإخراج العاصم بالتهامي. برشا تعب وبرشا برشا ما تفرزش الاحساس بعد العرض الاول، surtout avant-première والعرض مازال خرج الجمهور، ما تنجمش تفرز وين مشيت لما ترى روحك من بعد. ما تنجم ترى روحك كان شوية فيديو، تعمل معناتها تعمل recul شوية باش تنجم تلقى شنو تصلح، وديما تخمم من قدام معناتها باش خاطر العرض مش العرض هذايا مازال في البين تو. تحكي المسرحية على شاب يحاول تغيير حياته، لكن في كل محاولة تعترض مجموعة من العوائق اللي تخليه يعيش في صراع داخلي. سينوغرافيا حلوه، عرض معناها مزيان برشا، pendant une heure معناها يشدك، معناها mimique الحكايه، معناها في des moments ظراف يتكلم فيهم معناها واللي عنده dialogue. عجبتني على الاخر خاطر خدم على l'expression corporelle، لكن في نفس الوقت فما une énergie قاعدة qui se dégage على الاخر من ال scène وحاسيناها الكل نحن قاعدين. donc bravo عاصم et bonne continuation. العرض الأول مسرحية ميتامورفوز شد انتباه الجمهور وخلاهم مبهورين بطريقة الأداء المتميز.